الأفضل إنك تحتشمي. في ظابط مدري بكم نجمي قاعد عالطاولة هونيك، أخدوا اسمك أخدوا اسمي. ما عندي أي مشكلة بهالقصة، ما بعرف ليه أنت عطيها هالقد أهمية يعني. من الأفضل إنك تحتشمي. عم باكل مش قادر آكل، علقت بزلعومي اللقمة، أرجوكي إنك تحتشمي. قاعدة هيك، أنا قاعدة هيك، ما حدا إله معي شي. لو ممكن إنك تحتشمي. يا الله، لشو جينا لهون نحن؟ أنا خايف يتعبوا فينا من دون ولا علمك ولا علمي. أنا هيك قاعدة وما رح غير قعدتي، أنا هيك بقعد عادة. هيدا بيجي دايما لهون هيدا؟ أنا عارف إنك جميلة ومن حظي قاعدة مقابلي. وعارف إنك جميلة ومن حظي وقاعدة مقابله. عم بحكي وحديثي علمي وانتي ما بتسمعي الكلمة، من شان الله ذوق احتشمي. من شان الله ذوق احتشموا، في ظابط ما بنعرف نجمه قاعد عالطاولة هونيك، أخدوا اسمك أخدوا اسمه. وإذا يعني من الأفضل إنك تحتشمي. صح، في ظابط مدري بكم نجمة قاعد عالطاولة هونيك، أخدوا اسمك أخدوا اسمي. صح، راح عبيته. ما بعرفه، لا ما بعرفه.